يعني نحن بال chocolate muffins منا مخلصين، كيف تيكون double chocolate؟ يعني عم تتخيلوا كمية العشق بهيدي الوصفة قد إيه كبيرة؟ عن جد إدمان. القلب مليان بقطع الشوكولا الدايبة، شي كتير طيب. كل مكونات هيدي الوصفة لازم تكون بحرارة المطبخ. بدنا بيضتين، ملعقة صغيرة من الفانيليا، نص كباية من الحليب السائل، نص كباية زيت نباتي، 3/4 كباية لبن أو زبادي، وبنخفق على إيدنا أخف الطرطش، كباية من السكر، وبنكمل خفق. للمواد الجافة كل شي لازم يكون منخول مسبقاً، كباية و3/4 من الطحين، نص كباية بودرة الكاكاو، ملعقة صغيرة baking powder، نص ملعقة صغيرة baking soda، ربع ملعقة صغيرة ملح، ملعقة صغيرة أو كبيرة من القهوة سريعة الذوبان كتير بتطيبن، حوالي 200 جرام من الشوكولا الطيبة اللي مقطعة مكعبات صغيرة. منحركن ومننزلن فوق خليط البيض، وما منبالغ، بنرجع بالخفق، مننزلن بالقالب المغلف بورق المخصص تبع ال cupcakes مثل ما عم بتشوفوا، وعلى الوجه الكتير من ال chocolate chips، وعلى الفرن الحامي الرف الوسط. تفاصيل الخبز رح تكون مكتوبة كلها بال caption. وهون للأسف انقطعت الكهرباء واضطرينا إن نرجع نعيد الوصفة مرة تانية، بس ما بيأثر، المهم النتيجة طلعت بتجنن. جربوها، فكرة كتير حلوة كمان لأولادنا على المدرسة، وصحتين.